ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في افضل حال وبصحه وسعاده. تعالي في الفيديو بتاعي النهارده هقولك ازاي تفتحي تحت الابط الاندر ارم في اسبوعين. ايوه زي ما بقولك كده، في اسبوعين بس. وخاصه لو انت عروسه بقى ومستعجله على التفتيح. في ممنوعات الاول مش هنعملها تماما، هنبعد عنها، ولو انت بتعمليها هتبطليها. اول حاجه هتوقفي الشاور جel اللي هو بعطور اطلاقا اطلاقا، او لو حتى بتستخدمي صابون مهما كان نوعه حتى لو كان كويس، انت هتمنعي الموضوع ده خالص. رقم 2، ممنوع ازالة الشعر سواء بالسويت او الواكس او اي حاجة غير اللي انا هبقولك عليها لما يجي الدور على ازالة الشعر. طبعا، وكمان الكريمات اللي هي فيها ازالة الشعر، لا لا لا، ما تستخدميش ديودرنت على الفاضي وعلى المليان وخليه وانت خارجه. هتقولي لي طب وانا في البيت برضو بعرق، هستخدم ايه؟ برضو هنقوله دلوقتي هنستخدمه ايه. خلاص احنا كده قلنا الممنوعات. طب احنا هنعمل ايه؟ اول حاجه طبعا هنغسل الاريا ديت بغسول الوجه، تمام؟ او لو عندك غسول يكون فيه مواد تفتيح يا ريت، لان احنا الفتره دي عايزين نفتح بسرعه، فعايزين كل المواد اللي احنا هنستخدمها او كل المنتجات اللي احنا هنستخدمها يكون فيها مواد للتفتيح. انا بستخدم حاليا اللي هو التيلوفيل بتاع اللايتنينج. ده حلو جدا، الغسول دوت محترم جدا وحلو جدا، تقدري تدخليه في الروتين بتاعك بتاع التفتيح الايام دي. طيب تاني حاجه هنستخدم ديودرنت. النوع اللي هنستخدمه يكون ديودرنت كويسه، مش اي نوع. طب في من الانواع الكويسه اللي هو بيز لاين اللي هو الابيض ده جربته، وفي اللي هو الغطا بتاعه لبني. دول من احلى انواع البيز لاين الديودرنت اللي استخدمتها. وفي فاكيشن برضو، ده من الانواع الكويسه جدا، وفي كذا نوع. كنت عامله فيديو لاكتر من 13 ديودرنت، روحوا شوفوه، قايله لكم على مواصفات كل واحد. المهم اللي بعده ان احنا ممكن نستخدمه كمان وصفات طبيعيه، يعني احنا قلنا واحنا خارجين او ضروري هنستخدمه ديودرنت. طيب واحنا في البيت ممكن بقى الفتره ديت انت تعملي وصفات طبيعيه، طبعا بتكون امنه جدا. وعملت لكم اكتر من وصفه، معذره على الصوت دوت، اكتر من وصفه، تقدروا برضو تروحوا تشوفوا الفيديو لو انتوا حابين، هتستفادوا منه كتير. وفي حاجه بقى اساسيه، سواء انت استخدمتي وصفه طبيعيه او ما استخدمتيش، حاجه اساسيه لازم تعمليها هتفرق كتير جدا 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 معاكي، اللي هو هتاخدي نص ليمونه وهتحطي عليها بيكربونات الصوديوم بعد ما تغسلي الاريا، وتقومي مسحه بيها كده بحركات دائريه او من فوق لتحت، طالع نازل طالع نازل كذا مره. مثلا عدي 10، 1 2 طالع نازل، تمام؟ او بحركات دائريه برضو، دايره 1 2 3 وهكذا، انزل لحد 10، وبعدين سيبيها لما تنشف وخدي الشاور بتاعك. ممتازه ممتازه ممتازه، الليمون هيفتح معاكي برضو بشكل حلو جدا. طيب اللي بعد كده بقى، في جينا بقى مثلا بالليل، خلاص انا هغسل الاندر ارم او هاخد الشاور بتاعي زي ما يكون، وبعدين هحط الكريم بتاع التفتيح. من الكريمات التفتيح اللي هتجيب معاكي نتيجه كويسه جدا دير، حلو جدا جدا، المكونات بتاعته تحفه، وتقدري يعني هنضربه كده عصفورين بحجر، تقدري تفتحي بيه اي مكان في الجسم. يعني ساعات في كريمات بتاعه التفتيح لاي مكان من الجسم مش بتناسب الاماكن الحساسه، لكن دوت مناسب لكله، فتقدري تستخدميه. طيب وفي كمان كريم تاني اللي هو لينكس، بس دوت اقل منه شويه، بس الاتنين كويسين وهيدوكي نفس الافكت. طيب اللي بعد كده، اللي هو ازاله الشعر. احنا هنعمل ازاله للشعر ازاي؟ طبعا رقم واحد الليزر، وخاصه كمان لو انت عروسه هيريحك كتير جدا جدا، والليزر مع الوقت اصلا بيفتح الاريا دي. تاني حاجة هو السويت، وخاصة الأماكن الحساسة سوري، الشيفنج، وخاصة في الأماكن الحساسة دي ما ينفعش خالص زي ما قلت، ولا سويت ولا واكس ولا الكريمات بتاعت التفتيح دي. في بنات صغيرة بتستخدمه، ده مصيبة، يعني أصلا بيسمر المكان جدا وبيعمل التهابات، وحش سيء جدا جدا جدا. اوعوا تفكروا ان انتوا تستخدموه. وبرده الحاجات التانية لا، لان المكان دوت ممكن يحصل له ترهلات، لان الطبقه بتاعه الجلد بتبقى ضعيفه جدا. فانسب حاجه بعد الليزر هو الشيفنج، مفيش كلام ومفيش اتنين بيختلفوا عليه. اتبعي الخطوات ديت، وفي اول اسبوعين هتلاقي المكان بقى فله، وهتلاقيه بدا يفتح بشكل كبير. وبكده نبقى وصلنا لنهايه الفيديو. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش تعملوا لايك وشير لكل اصحابكم عشان الكل يستفاد، واستنوني في فيديو جديد، واشتركوا في القناه لو مش مشتركين. سلام.